السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله، وشرح مسألة غاية في الأهمية عن القوى والأسس. إزاي إن إحنا نقدر نحل مسألة مثل هذه. معانا هنا شرطة كسر موجود فوق في البسط: 1 أس 11 على 2 ناقص 0 أس 3 على 4 زائد 16 أس نصف ناقص 27 أس ثلث. هنا في المقام عندك 8 أس ثلث مضروبة في بين الأقواس عندك هنا 125 أس ثلث سالب 16 أس ربع، طبعا بدون استخدام الآلة الحاسبة. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد. وده الفكرة والطريقة. في بداية الأمر بنوه إن المسألة دي ممكن إنها طبعا تيجي في مسائل اختبارات القدرات الهامة، وممكن تأتي في مسائل أولمبيات الرياضيات لأنها مسألة غاية في الأهمية. طيب هنبدأ الفكرة ونبدأ نشتغل مع بعض. هنا نعمل شرطة الكسر بتاعتنا عادي مفيش أي مشكلة، وهنمشي معاها خطوة خطوة. هنا قبلك 1 أس كام؟ 11 على 2. الواحد ده أس أي عدد، أي حاجة موجودة هتلاقي واحد زي ما هو، مفيش مشكلة هنا. جميل جدا. طب اللي بعدها سالب أهي. 0 أس أي عدد هو بصفر، يبقى إذا صفر هنا، يبقى خلصنا من الجزء ده مفيش اي مشكله. زائد ال 16 اس نص بقى. خد بالك بقى، هناخد بقى ايه بعد حاجات هنا صغيره كده. ادي ال 16 اهي، ال 16 اس ايه نصف. دي معناها ايه؟ بتساوي ايه يعني؟ بتساوي هنا الجذر التربيعي لل 16. اهي المقام هنا 2 يبقى هنا اتحط. طب افرض المقام كان 3 يبقى 3 لل 16. الجذر التربيعي لل 16 كام؟ 4. يعني افهم من كده ان 16 اس نص تطلع الناتج بتاعها كام؟ 4. فهبتدي ان انا اكتب هنا 4 سالب. قبلك مين هنا؟ ال 27. طب الله، ال 27 عندنا أس كام؟ 27 أس تلت. طب ال 27 أس تلت دي معناها هاخد الجذر إيه؟ التكعيبي وليس التربيعي. الجذر التكعيبي هنا، الجذر التكعيبي لمين؟ لل 27. يعني معناها بتساوي كام؟ 3، لأن التلاتة تتضرب 3 مرات هتدي لك 27 الجذر التربيعي. طيب يعني اذا القيمه دي نعوض عنها بقيمتها كام؟ نعوض عنها بقيمتها 3. فبالتالي هنكتب هنا 3. خلصنا بالبسط كله بقى. جميل جدا، مفيش اي مشكله، بقت سهله الامور، بسيطه الحمد لله. طيب هننزل للمقام. هتلاقي ان المقام هنا معاك كام؟ 8 اس تلت. يعني دي اهي 8 اس تلت. دي بتساوي ايه؟ سامع حد بيقول لي هناخد الجذر التكعيبي تمام للتمانية. دي معناها كام؟ 2. طب ليه 2 في 2 في 2؟ القارات ضربت في نفسها 3 مرات، تعني الناتج كام؟ جذر التكعيبي للتمانية. فبالتالي هبتدي اكتب هنا في المقام ادي الاتنين. الاتنين دي مضروبة في كام هنا؟ 125. برضو بنفس الفكرة 125 اهي أس ايه؟ ثلث. دي معناها ايه؟ جذر التكعيبي لل 125 دي بيساوي كام؟ 5. 5 في نفسها 3 مرات هيدي لك الناتج ايه؟ جذر التكعيبي لل 125. فبالتالي هكتب هنا ادي الخمسة مفيش اي مشكلة. سالب 16. خد بالك بقى من اللي جاية. 16 16 أس ايه؟ ربع. دي معناها ايه؟ جذر الرابع لمين؟ لل 16. طب دي بيساوي كام؟ 2. ليه 2 لما تتضرب في نفسها 4 مرات؟ 2 في 2 في 2 في 2. اضربهم كده، 2 في 2 4. 4 في 2 8. 8 في 2 16. يبقى اذا الناتج هيكون كام؟ 2. فبالتالي هكتب هنا 2. اصبحت المسألة سهلة جدا مفيش اي مشكلة فيها. بقت الوقت نخلص البسط نشوف هنا 1 ناقص 0. طبعا 1 و4 4 5. 5 تاخد منهم 3 يبقى كام الناتج؟ 2. يبقى فوق في البسط هيكون معانا كام؟ 2. طب هنا اللي خلي بالك بقى من الجزء ده، لان هنا عبارة عن ايه بقى؟ خلي بالك من فضلك الاقواس خلصها الاول. يبقى كام دي؟ 3. 5 ناقص 2 3. وبعد كده 2 بين اقواس كده يعني ايه؟ في ضرب بينهم، يعني 2 في 3. 2 في 3 بكام؟ ب6. يبقى هنا وهنا ممكن اختصر على الاتنين، اقسم تاني هنا على الاتنين، بسط ومقام على الاتنين، يكون الناتج فوق 1 والناتج تحت 3. يعني اذا الناتج كام؟ ثلث. دي مسألة ممكن تجي لك في اختبارات القدرات، ان انت ممكن ايه؟ اختيارات معاك ربع نص تلت، وتختار وتحل المسألة. أهم حاجة هي مبنية على القواعد اللي موجودة هنا. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.